لازم نودع المهرجان ونتحمس على النسخة القادمة إن شاء الله. مهم أسألك عن اختيارات الأفلام، تابعت إيه؟ رؤيتك كمان للأفلام السعودية سواء القصيرة والطويلة اللي المهرجان بيتيح لها مساحة؟ والله هذا الركن الأساس في المهرجان هو عرض الأفلام القصيرة خصوصا للمنتجين، لأننا نطلع إلى الأصوات القادمة. ودائما في أصوات قادمة متجددة في السعودية أنا أهتم فيها من الجيل القادم من الصناع، وكثير من الأفلام السعودية والأصوات اللي دائما ننتظرها. أفلام كبيرة نزلت هذه النسخة وفخورين في الجميع كلهم، يعني الله يوفقهم. شفت رهين؟ شفت رهين، شفت الدوخي؟ شفت الدوخي، الله يعطيه العافية. لطيف جميل. تتجمعوا سوا قريب في حاجة؟ والله يعني أنا معاه دائما بالقلب وهو صاحبي، ولكن يعني كل مشروع له ظروفه، هنشوف، الله يوفق، أنا دائما معاه.